عشاق الحداد، الله يبارك. راه في واحد الرشمات بالبيض، ياك؟ هذوك ديالو كامل. الله يبارك. هذا شحال عنده؟ عنده عام دار بداله. عنده عام دار بداله. دار بداله واحد. الله يبارك. كانت في ذاك البيض من الاول ديالو؟ لا، ما كانش فيه في ما كانش، الأول. قول لي تطلع بدالة. طلعت هذيك الريشات بيضاء. الله يبارك. هذا شحال كيبقى الثمن ديالو؟ اللي فيه 800. 800 درهم. كما قلنا، اللي عنده الفيديو، اللي بغى يتصنت كلام. الفيديوهات ديالو، نصيفط الفيديو. هو كما قلنا اصله وليد والثمن 800 درهم. الله يبارك. بالنسبة للنمره ديالك؟ 06. 06 41 22 22 61 46. هاي اللي بغى يتواصل. ها هو بالنسبة للطوير، الله يبارك. اللهم يسر خويا، بخير. وهذاك الله يحفظك لك. كاين وليدات ديال كوكر مع خويا مهدي، ومرحبا بالجميع. اخرين ماشي ندازو ديك الله السيمانه. يبارك. أخاي الياس، هاد الشهر كما كتشوف راه باقيين صغار، هادو راه شادين السيرانك والصحة جيده. ها انت اخويا الياس. اما الله يبارك. فري خاطر نقيين، صحة جيده، اللهم بارك. كلهم شادين السيرانك ابا الياس. الله يبارك. اللهم بارك. وكاين واحد كبير شويه، بالنسبة اللي صعيب عليهم التوكال، ما كيعرفوش يوكلوا بالسورانك، هو راه كبير هذا شويه، راه مطرطق الريش ديالو، اللهم بارك. شاور في صحة جيده، اللهم بارك. وكاين واحد صغير، ياك؟ هو الصغير. هذاك صغير هذاك. هو. شاور شاد السورانك ها هو. خويا المهدي، بالنسبة للثمن؟ ثمن اخويا الياس 1300 درهم. بقاو 1300 درهم، يعني فيهم واحد اللي بغا، ياك اخويا اللي المهدي؟ بغا. بالنسبة للكويكر راك عارف انت باقي قليل، داكشي علاش دايرين ليه الثمن. حتى نهار غيوجد راك عارف الثمن، راه ملي غيطيح عند les éleveurs حنا راه غنطيحو الثمن. بالنسبة للنمره اخويا المهدي؟ 06 06 69 40 40 37 37 14. 14. هاي المهدي اخويا المهدي. مرحبا. اللهم يسر خويا، الله تحياتي. يحفظك. طارق، كي داير خويا؟ صحة مزيان؟ الله يحفظك خويا طارق. الله يكبر. نبداو بالمراية الاولى خويا طارق. 06 29 29 83 93 93 52. 52. هاي المراية ديال خويا طارق. مرحبا باي واحد. الله يبارك فيك. ولا مولينا. انا خويا اوبالي 2025. هذه باقي 2025. اللهم بارك. ما كاينش تحريك، عندها عام وشي 3 شهور. بالنسبة للثمن ديال خويا طارق؟ الثمن ديالها كتبقى 1000 درهم. 1000 درهم الثمن ديالها. bien dressage، جي عندك كل شيء، عيط كل شيء. وكاين الوليدات ديال كاين السوران. الوليدات ديال السوران. بالنسبة للاناناس؟ اناناس ريت فيس انا، اللهم بارك، انا حماري، اللهم بارك. تقريبا تقاد وحده كاملين. هادشي، اللهم بارك، كلهم بياسات ملاح، ما كاينش. خويا طارق، الثمن الواحد؟ انا كيبقاو 700 درهم. 700 مقابل درهم. التفاوض. ولا خويا طارق 700 درهم، واللي بغى شي حاجة راه ما كاينش المشكل. يعني اللي بغى راه مرحبا، من طنجه للقويره كنقولوا حنا، اللي بغى شي حاجة توصيل، اللي بغى مرحبا. مازال شي فرقات اخرين خويا طارق؟ ان شاء الله باقا السلعة غتجي، باقا ان شاء الله. عاودنا النمرة خويا. 06 06 29 29 83 83 93 93 52. 52. هاي النمرة ديال خويا طارق. اللهم ومرحبا بارك. بالجميع. راه بياسه، راه الحموريه، راه بنادم كيقلب على الحموريه، راه انت راه الحموريه، اللهم بارك، راه ما نقولش لك راه الحموريه راه شاده. اللهم يسر خويا طارق. مرحبا. الوليدات ديال الحداد. هذه ماشي. الله يبارك. شحال كتقول فهاد الحسنين؟ 500 هذيك داوي داوي مكلمة عندي هذيك ماشي. اللهم الله يبارك. دابا فرزوا الكره من تا هو رشيد. مفرزين، مفرزين كاع هادو اللي راسهم غلاظ هما. باش كتعرف دابا؟ اسمح لا لي. باينين، ايه من الراس. هم الراس داير. الراس تبارك الله، واللون هذا ذكر. هذا تكير هو كاين كان خويا رشيد، كاينين حتى نتاوي. كاينين، دابا هذا عش complet، هذا عش complet، شادين الصورة هذا ماشي فهمتيني. كاين انا انسان ما غاديش يوحل معاهم، اللي غيبغي يوكلهم ما غيوحلش معاهم. دابا في الماكلة شنو كتعطيهم رشيد؟ هادو اي حاجة واحد المعلومة غنعطيها للدراري، اي حاجة كتعلق بهاد المغربات سيرينيوس، ما تعطيش افانتايا، ولا عطيتي افانتايا غيموت. سيرينيوس وهما تبارك الله راه غاديين بسيرينيوس. هادو شحال الواحد؟ هادو كيبقاو 150 درهم الواحد. 150 درهم الواحد. وكاينين سبعة الاولاد، اللي بغا عش مرحبا. بالنسبة للحسنيه تما؟ الحسنيه تقريبا شي 4 شهور، هذا مكلم عندي هذا. هذا شي الثمن؟ هذا كيبقى ب 500 بقبضه. 500 درهم. الفيز. داوي هذا، داوي مش داوي عندي في الدار. هذا دابا مع السوق. شوية مضروب. بالنسبة للميره ديال خويا رشيد؟ 06 06 65 81 81 85 85 14. 14. هاي الميره ديال خويا رشيد. تحساتو مرحبا. اللهم يسر خويا. تحياتي خويا. ايوب، كي داير؟ بخير وهذاك صحة مزيان، الله يحفظك لي خويا ايوب. كاينين وليدات غنتشوفوا مع خويا ايوب ومرحبا بالجميع. دابا بالنمره الاولى 07 70 15 60 32، هاي النمرة ديال خويا ايوب ومرحبا بالجميع. صورنا اليوم بكري شويه، كاين شي ناس موصيني على شي فريقات غيجيو اليوم ونتباهوا، هذيك ما تباهوش الغير. الله يبارك. مولينا الجو هو شوية مغير، نبداو نبينو بشوية بشويه. الاناناس ريفيس شادي السوله مزيان، مشان حموريه غتطلع حمرين مزيان. هادو شي بقاو ب 750. 750 درهم. اه كاين الفاله. بالنسبة للفلاوه ايوب؟ هي غالبا شكون شبعات، كاين خوتها صغار، هادي 800 درهم. فلاوه 800 درهم، الله يبارك. هما خوتي اللي غادي يكونوا باقيين. ولا بغى شي حاجة يسكرينا وتواصل مع خويا ايوب. كاين هذا الاخر تا لا هو. هو كطلع فيه واحد اللويه زوين في الصفوريه، كنوريك الكبيره، كيطلع فيه واحد الفلاوه الصفورية كيما قلنا زوينة. 800 درهم، الله يبارك. فيه واحد شوية حموريه، العين حمراء، هاي الاناناس. حموريه. الثمن ديال الاناناس؟ 750. الاناناس 750. red face. الله يبارك. العادي راه تنبيعوه ب 700. متولى، الله يبارك. كاين الاوبالين، الاوبالين بزاف داوين معايا. حنا دابا صورنا اليوم بكري شويه، هادو تيبقى البيع ديالهم 600. اوبالين 600 درهم. اه هما تيطلع فيهم لوين زوين. اللي بغى شي حاجة يسكرينها كيما قلنا. طلع فيهم شوية ديال ال turquoise في الجناوه والخضر، الراس كحل والصفوريه والحموريه. الله يبارك. كاين صونشيك، صونشيك 1000 درهم. الصوشيك 1000 درهم، الله يبارك. صونشيك الوالدين، صونشيك مع مونشيك. تولى، الله يبارك. كاين هاد البياسه كبيرة شويه، قريبه تفطر، تبقى ب 1100. هذا 1100 درهم، الله يبارك. كاين البيرلاطه. بالنسبة للبرلاطه؟ كاينين هاد جوج حبات اللي باقيين دابا 1500، 1400 اللي بغيتيها. البرلاطه كتبقى 1400 درهم، الله يبارك. البيرلاطه راه معروفة باللون ديالها، وملي يرجع عندها طالعه تقريبا اللون ديال الطبيعه، وفيه واحد اللوين اللي تبارك الله ملك. الله يبارك. كاين هذا، الله يبارك. كاين هاد ال turquoise اناناس وشي هاد الصورة، هذا تيبقى ب 700 درهم. الثمن ديالو 700 درهم، الله يبارك. انتولا، الله يبارك. دوب الكسندر خويا ايوب. هذا هو اللي قلت لك البارح، كاين بياسه الله كبيره. يبارك. الناس اللي مفاهمه توكل. تولا، الله يبارك. عندنا زوج، هذا وليدي كبير شوية ولكن شاد الصورة. اه كيشد شويه، شندفع عليه، ما شاداش مزيان اخو الياس بحال الصغار. تولا، الله يبارك. تقريبا دابا شكون عنده شي سيمانه ديال السوري. خويا ايوب. وال double اه. شحال كيبقى الثمن ديالو؟ هذا نخليو البيع ديالو 2500. 2500 درهم، الله يبارك. هذا جايب الريش ديالو. زوز على والدي كبير شوية غير باش نكونوا موضحين الامور، ولكن راه هادشي دريته كلشي الياس، غير كاين دابا الناس اللي كيبغيو بحال ما هكا كبير، ما باغينش يبقاو يوكلوا بزاف، كيجي مساهل في الفطيم وداكشي. دوزو perroquet collet، كاين هاد اللوين هذا. كاين ال clair tail، الوالدين clair tail راس صفر، هو تيجيب اللون ديالو معطل. المهم بقات عندنا غير هاد البياسه هادي. هذا خويا ايوب شحال يبقى؟ 1700. 1700 درهم، الله يبارك. هذا تا هو راه داير معايا واحد الصديق، كان غيجي البارح ما سالاش، غيجي لي اليوم. الا بقى المولى. الا بقى راه باقي تباع، مرحبا، ما شادين فيه لا avance لا والو. شدو تما. اللي بغى راه يسول فيه من اليوضيه العشية. كاملة من هنا، وراه شي طلع دكايه، راه شي طلع الراس هو به. هذا ايوب نفس الثمن؟ لا، هذا 1500. هذا 1500. وال gris كاين لا ال gris. يطير 1600. ال gris كيبقى 1600، الله يبارك. هو راه كيجي كامل بيض من التحت والراس كيجي بيض واللوين ديالو. والله الله يبارك. شوية اللي قليل في السوق. كاين هذا راسوين كيطلع الراس الصفر من الصغر، الشواطه الصفراء والظهر pistache. الله يبارك. كنحاولوا. على حسب الجو ما معاوش. هذا خويا ايوب ثمن؟ 1300. 1300. باليض الراس، الناس اللي كتبغي الراس بيض والشواطه بيضاء 1400، ولكن هذا غالبا غتجي لي واحد السيدة دابا. هو الا ما تباعش نسولو فيه من اللي بغا من الليل الحد ولا يعني شي. كيصبح هنا شوف، اللي بغى اي حاجة يصور له عليها شباعه. سكريني قادر وتوصل مرحبا. عليه. دابا هادشي اللي ما كنقولش تباع حتى كنشد العربون ولا تنبيع. كاين هذا راه غادي يطلع غالبا opaline، bleu opaline. بالنسبة لهذا خويا ايوب ثمن؟ 1700. 1700، الله يبارك. دوزو هنايا فيها خويا ايوب. سفالة 800 درهم. فلو كيما قلنا 800 درهم. شكون العين حمراء؟ عندنا اللوشينو 2000 درهم. الله يبارك، لوتشينو كيبقى 2000 درهم. الله يبارك، حاولوا نشدوهم الزربه ايوب على حسب البرد. وكاين هادو خليهم تما باقيين صغار، هادو لوتشينو. اللوشينو. الله يبارك. اللي بغاهم في هذا الحجم ماشي مشكل ايوب. اه مرحبا. هما اللي بغاهم في هذا الحجم ولا اللي بغا يخليهم حتى يزيدوا شويه. جوج صغار من هذا شويه. الله يبارك. وكاين الكسندر كما شفنا داك الكبير قبيلة في الاول، وكاين هذا الحجم هذا. هادو صغار شويه، الله يبارك. واحد اخويا هنا، واحد دوا معايا عليه البارح، سنا صيفط ليا فلوس، غيبقى واحد. بقى واحد دابا، الله يبارك. وغيبقى واحد صغير صغير، السيمانة الجاية يكون واجد. هادو ايوب ثمن الواحد؟ 2800 درهم. 2800 درهم، الله يبارك. وكما قلنا اللي بغا كبير راه كاين داك الحجم. كاين هذاك الحجم. Avanti من توكل ولد صغير لحمه بال avanti شديت شوية الثمن. هذاك كابر مع والدي 2500، يعني هادو راه كابرين بالسولانك صغار كيبقاو ب 2800. الله يسخر الامور جميعا. ليس. دوزونا les uns، الله يبارك. اما نديرو opaline اخويا ايوب؟ opaline 170. كيبقى 170. كاين هذا. شاد السولانك. كاين الآخر. opaline تيطلع الروس كامل orange وعنده واحد الرماج هنا في الكتاف ديالو. الله يبارك. كاين هذا وكاين اخر opaline. هذا opaline ايوي. الله يبارك. هذا 200 درهم، كاينين خوتو 200 صغار. درهم نفس الثمن. نفس الثمن. كيبقاو 200 درهم. كاين هذا المستوى ديالو زوين تبارك الله. طبعا هذا غالبا نخليه dressé، تبارك الله عنده واحد المستوى ديال الله الريول. يبارك. طالع ناصر. ناصر. الثمن ديالو؟ traçage 200 درهم. 200 درهم. انا بغيت تفطر، راه درت هذا 150. كيبقى 150. كلاسيك تا هو بحال ما كاين. هذا 100 درهم، شوية الصحة ديالو طالعه ضعيفه. الله ها خضر تا هو 100 درهم. خضر تا هو 100. هادشي اللي كاين. اش نديرو لهم كلينيكس باش يبقاو سخان شويه؟ على حسب اليوم الجو كاين بارد. كاين البرد. واللي بغى شي حاجة كما قلنا راه سكرينا وتوصل مع خويا ايوب. ايوب خويا عاودنا النمرة. وكما قلنا أيوب بالنسبة لل perrochets كولين. تذكر اللي عنده شي نشوة بغا يخدم واجد وهيج ماشي يسكتش. ايوب ثمن؟ الثمن تيبقى ب 2300. 2300 درهم. اه باك 2022. باك 22. والله كبير واجد. تمام. الله يبارك. خويا ايوب كنتي باقي les as تما البيع ياك؟ عندنا شي خمسة كوبات هكاك ديال الروز، تا فراش violet black كيمينو. بغاهم ديك الساعة يتواصل مع ايوب، لا يصيفطوا لي في الواتساب، ومرحبا بالجميع. عاودنا لنا اخويا ايوب. الياس. 077 15 60 32. هاي شي اخويا. حاجة يهز من ال screen يلوحها لي، الا كانت باقا راه مرحبا. واللي لقى التليفون طافي ولا ما تنجاوبش خلي message في الواتساب وتنجاوب كلشي. ومرحبا بالجميع، تحياتي للاخوان كاملين. تحياتي لك وتحية وفرجه ممتعه، اللهم يسر خويا. كي داير؟ مزيان وهذاك صاحبي خير، الله يحفظك خويا مزيان. بداو بالمراية الاولى: 06 96 32 05 08. هاي المراية ديال خويا بزيل، ومرحبا بالجميع. كاين وليدات ديال les ases، الله يبارك، كاين الروز، كاين التيشرت، تبارك الله كلشي شاد السوران. خاصو شي حاجة راه ما اما دابا قراب تبارك الله. راه كلهم دابا تبارك الله شي ياكل السوران. كاين البيتا opaline violet، كاين ال parbleu، parbleu كاينين ثلاثة بياسات، تبارك بياسة أخرى هي. كلشي شاد السوران تبارك الله. كاين الكلاسيك في الازرق. كتسحبوني بغا نوكلهم داك الشيء علاش كاع كلاسيك في الازرق. بالنسبة لهذا خويا بزيل الثمن؟ كلاسيك كيبقى 150. كلاسيك 150. آه. وال parbleu؟ parbleu كيبقى 200 درهم. parbleu 200 درهم. كاين هما هاد هادو. 200 هذا كرطيق، كاين هادي حتى هي نفس الثمن. أو 200 درهم. كاين ال pièce الصغيرة شوية تبقى 180. هادي 180، هذا هو الصغير. هو الصغير شوية. بالنسبة لهذا ال rose؟ كاين هذا ال rose، هذا olive كيبقى 150. 150. كاين ال opaline في ال bleu وال opaline violet. Opaline violet، opaline bleu. بالنسبة لهذا؟ كيبقى 200، 230. اللي على اليسار 200، اللي على اليمين 230. هذا ال bleu 200. هذا ال violet 230. 230، الله يبارك، كلشي شاد الصورة. الصورة تبارك الله شاد الصورة. دوزو في الخط الاخرين عبد الجليل، وكاين هذا ال rose هذا. هذا كانوا تبارك الله شي بياسات شي. لا مشاو جوج، الله يبارك. باقي عند بياسات، راه كيطير تبارك الله، راه باقي بزاف. بالنسبة لهذا الثمن؟ كيبقى 180. 180. كيطير تبارك الله. عبد الجليل ندوزو للمولينا. كاين اللهم بارك البياسه opaline red face، اللي معايا واحد الصديق ان شاء الله اللي جدها، الله يسخر ليه فيها، غيكونوا ان شاء الله وليدات من opaline red face كاين البياسه. تباعت، الله يسخر المولى. سخر المولا. بالنسبة ل opaline شحال داير عبد الجليل؟ 650. داير 650. كاين البياسه ديال الدرلاط. الله يبارك. هي تبارك الله راه جايبه الحموريه، اللهم بارك. هادو خويا عبد الجليل الثمن؟ كتبقى 1600. 1600 درهم. كاينين شي بياسات اخرين باقيين شوية صغار، يكونوا في السيمانة الجاية ان شاء الله، ويكونوا وليدات ديال الاكولي في الازرق. يكونوا وليدات ان شاء الله مازال. وليدات ديال الاكولي في الازرق ان شاء الله حتى هما يكونوا في السيمانة الجاية. وراه واحد الجمالية تبارك الله، وزيد تبارك الله هي في ال caractère على المولين. هذه تبارك الله دابا راه كتقلب على دارها، باقا صغيرة تتقلب تبارك الله على دارها. دوزو les ases، هنا كوبلات خويا. هادو كوبلات اخويا، هادو كوبلات خدامين، الله يبارك. كاين هذا opaline، هادو عبد الجليل؟ كاين هذا opaline violet مع ال opaline bleu، opaline violet يعني نتيور، opaline bleu هو الدقيق. بالنسبة للبيكان راه 24. 24 مليون. بيكان 24، كوبلات خدامين تبارك الله. هادي الثمن ديال عبد الجليل؟ كتبقى 800 درهم. 800 درهم. آه. كاين هاد ال personata. ال personata شي كوبله خدامه، بيكان 24. الثمن بيك 24. كوبله خدامه تبارك الله، شفتو بحال ال violet، اللهم بارك. هادي الثمن؟ 600 درهم. كتبقى 600 درهم. جلسات ملاح تبارك الله، باقي عندي كوبلات في الدار. كاين كوبلات اللي بغا كوبلات مازال. ديال les ases راه باقي عندي كوبلات في الدار، وراه حاط كوبلات في la page عندي في فيسبوك عند الجريد ابو فرح. بغا يدخل يتولع ويشوف الكوبلات اللي كاينين راه مرحبا. كاين كوبلات ديال الكروبي وشاهم في الدار، خاصو شي حاجة راه مرحبا. باقي واحد. بجي هنا يا خويا. انا خويا كاينين جوج كوبلات. فين؟ كوبله غيديها واحد السيد ان شاء الله، غتبقى كوبله وحده. هنا اللي بغات. المهم ما عرفتش اللي غادي يعزل فيهم. المهم هنا كاينين جوج كوبلات، نتاو هما ال parbleu والذكوره هما ال classique. Classique ايوين، هذا راه بيكا 24، الله يبارك. هذا بجي الثمن؟ فايتين خدامين، هذا كيبقاو 450 درهم ال couple. 450 كما كوبله قلنا. غيجي يديها واحد السيد، وكوبله راه غتبقى اللي بغا راه مرحبا. وباقيين تبارك الله كوبلات في الدار موجودين. دوزو بجي مولينا كبار. كاين هاد البياسه دايلوت. لا خلا خلا، دوزو هنا كما قلنا دايلوت. كاين هاد البياسه دايلوت cinnamon turquoise، الله يبارك. راه كطير تبارك الله وتجي عندك. كاينين ثلاثة pièces. طوم ولا مازال بزاف؟ لا باقي بالسؤال. باقي ما تفطماش. لا باقي بالسؤال. الثمن ديالها؟ الثمن ديالها كتبقى 1000 درهم. 1000 درهم. pièce نقية تبارك الله. rapporteur ديال المونشيك الله يبارك. كاينه خصها مونشيك. ندوزو لاخر خويا كاينه بزاف. des manchiques. مونشيك الله يبارك. هادي راه خصها. هذه اللي شفنا حتى الدايلوس. تبارك الله. حتى هي راه كطير تجي عندك في الدار، كاين الفيديوهات ديالها. هذه حتى هي مازال ما تفطماتش ياك؟ لا مازال كياكلوا دابا، راه عندهم جوج وجبات الصباح ولا شي كياكل تبارك الله السوري. الثمن ديالها؟ اللي بغا يكمل معاهم راه الماكلة راه السبوله والباطي كتبقى 1300. 1300. الله يبارك. كيف نقية تبارك الله. دوزو ال green cheek الله يبارك. green cheek الله يبارك. فيها راه pièce نقية تبارك الله، راه بدات كتاكل حتى هي وباقا السوري. الثمن ديالها؟ بقات 850. 850. اللي بغا يكمل معاها راه مابقاش ليها بزاف. تاكل دابا السبوله ال pâté mélange بيض مسلوق وباقا السوري. السوري جوج وجبات، وحده في الصباح وحده في العشاء. عرفتي خويا عاودنا النمرة؟ النمرة 06 06 96 32 05 08. هاي النمرة 50. فيسبوك عبد الجليل. اللي بغا يدخل يتولع ومرحبا بالجميع. استشاره شي معلومة راه مرحبا بالجميع. اللهم يسر خويا، تحياتي. كي داير؟ بخير هاني؟ الله يحفظك ليا. انا ما خويا صلاح كاين فريقات منوعين بقاو تعرفوا كلشي ومرحبا بالجميع. نبداو بالمراية الاولى خويا صلاح. 06 32 65 14 38. هاي المراية خويا صلاح. بالنسبة خويا الياس راه علاش شادينهم رجليهم؟ حيت ما عندناش السميطات. وشحال قدك تجيب من السمطه؟ راه كاينين بزاف ديال الفرق. كدير les vidéos بحال هكا. المهم راه مدريسين. اللي بغى الفيديوهات راه تلوحهم لي في واتساب، حيت هنا السوق ما تقدرش تجيب خمسة السمطات ولا ستة تبقى شاد بهم فراخ. هذا albino quaker albino. بالنسبة للثمن هذا خويا صلاح؟ كيبقى في الخاص، اللي بغى شي حاجة تبقى في الخاص. وكاين هذا الازرق. quaker الزرق. الله يبارك. هادو اللي كاينين في الكبار ياك خويا صلاح؟ مازال كاين الخضر. كاين الخضر في هاد كاين الخضر، العمر تقريبا. dressage راه ما شاء الله. والهضره والهضره. وكاين كما قلنا هذا الألبوم. ندوزو خويا صلاح المولينا. خويا الياس بالنسبة لهذا راه pièce مونشيك تبارك الله، pièce زوينة ما شاء الله. اقرب يتفطم اللي بغى يكمل معاه شاد السوره. خويا صلاح الثمن؟ خويا الياس هذيك تبقى ب 1200. 1200. الله يبارك. هذا راه سونشيك اللي بغى يكمل معاه يلا كيتعلم يطيح. ندوزو في خاطر الاخرين. خويا الله يبارك. هذا السونشيك، السونشيك ما شاء الله. كاين هادي راه high red. هاد خويا الياس كتبان الحموريه في الصدر كامل. هادي راه ما فيهاش ديك الحموريه، ها شوية وصافي. بالنسبة للثمن هذا خويا صلاح؟ هادي كتبقى ب 1100. 1100. وال high red كتبقى ب 1200. 1200. خويا صلاح ندوزو ال perroquet couleur. خويا هذا lutino. الله يبارك. هذا كاين البينو. البينو الله يبارك. البينو 1600. البينو 1600. lutino 1500. وال lutino 1500. الله يبارك. خويا الياس الفالا وال lutino ما شاء الله. بالنسبة لل lutino كيبقى البيع ديالو الاخر هو 2000 درهم. 2000 درهم lutino. 2000 درهم. بالنسبة بالنسبة للفلا وكتبقى ب 800. للفلا 800 درهم. الياس perroquet accolé. هاد ال pièce زرقاء، هاد ال pièce خضراء. الله يبارك. بالنسبة للخضر 1200 درهم. 1200. بالنسبة للزرق 1500 درهم. 1500. خويا الياس هاد البياسات راه قراب يتفاطموا اللي بغى يكمل معاهم. كاين هذا 200 درهم ال pièce. كيبقاو 200 درهم الواحد. 200 درهم. خويا صلاح ندوزو لل mouline opaline. خويا هادي راه sélection rouge، ها هي حمراء وصدر احمر. بالنسبة لهذه خويا صلاح؟ هادي كتبقى ب 800 درهم. 800 درهم. الله يبارك. خويا صلاح ندوزو les as. الله خويا هاد يبارك. البياسة ديال les as. الله يبارك. شوف الله يبارك. بالنسبة لنا l'opaline كاين parbleu كاين كلاسيك هذاك اللي مليح. كلاسيك. الله يبارك. بالنسبة لهاد l'opaline خويا صلاح؟ opaline اخويا كيبقى ب 250 درهم. 250. الله يبارك. parbleu؟ parbleu 200 درهم. parbleu 200 درهم اللي هو هذا. كلاسيك 150. كلاسيك وال bar bleu 150 درهم. وال bar bleu 200 درهم. الله يبارك، والله الله يبارك. البياسه ديال ال opaline راه حره ما شاء الله الله، راه يبارك. من الصغر كيف كتبان لك تبارك الرحمن. ندوزو في خاطر خويا صلاح. مرحبا. كاين هذا بالنسبة لي، الله يبارك، هذا خويا صلاح. هذا خويا كيبقى ب 200 درهم. 200 درهم، الله يبارك. تقريبا تفطم مازال ما قرب فطمش. يتفطم. توقف العدار راه والو. صلاح خويا عاودنا الميرا. 06 06 32 65 14 38. هاي المدير خويا صلاح، اللهم يسر خويا. تحية صحة مزيان وهذاك، الله يحفظك. كاين وليدات مع خويا امين وبقاو تولوا. مرحبا بالجميع. نبداو بالمراية الاولى. هاي المدير خويا امين ومرحبا بالجميع. نشوفوا اما بالنسبة لل calopsitte كيسولوا الاخوان كاينين، الله يبارك. نبداو بال calopsitte خويا، الله يبارك. شوفوا الله يبارك، نشوفوا ال calopsitte خويا امين. كما قلنا خويا امين calopsitte. كاين ثلاثة face blanc. الله يبارك. شادين السورة بقاو 130 درهم pièce. هادو 130 درهم face blanc. كاين هذا أكبر واحد، هذا أصغر كبير. واحد، هذا متوسط هذا. الله يبارك. اما بالنسبة لل calopsitte 130 درهم. 130 درهم الواحد. كاين الالبينو. كاين جوج البينو وعين حمر شادين السورة. كاين هذا مغطي بريد وكاين صغير. آه. هادو خويا امين. هادو خويا نديرو لهم 170. 170 درهم الواحد. white صفر. كاين هذا، الله يبارك. بالنسبة لهذا امين. هذا 150. كيبقى 150. دوزو كاين les هادو jaunes. جوج opaline زرقين شادين السورة، كلشي هاد السورة. دابا الفيديو ولا شاد السورة غير نلوحهم ليه. هادو الثمن الواحد 180 درهم الواحد. كاين هذا هذا. black. الله يبارك. شاد السورة. هذا امين الثمن. دي 200. 200 درهم. دوزو هنايا. كاين هذا arlequin، هذا قريب تفطم ياكل السوار. الثمن ديالو. 200. كيبقى 200 درهم. هذا normal normal يبقى 120. هذا 120 درهم امين. دوزو آخر. هذا طلع كاملة موف اخوي الي اشراف ابيض وموفية، ها شوف شاد السور. بالنسبة لهذا الثمن. هذه 150. 150. طلعين تحت. هذا الصفر هذا، الله يبارك. باقية تبقى 200 درهم. بقى 200 درهم. arlequin violet، انت خويا الياس ال arlequin صفر بالخضر وهذا الزرق بالابيض غيطلع زرق بارد. هذا الثمن امين. هذا 150. 150. bleu. بالنسبة لل bar bleu امين. هذا bar bleu 200. هاد الكوبلي هادي عنده واحد صديق صاحب هنا اللي بيعالج وباه opaline violet. هذا الثمن ديالو 200 قلنا. اه. دوزو لا مولا للمولينا. دايلوت شادين الصورة كامل. سلام. اللي بغى الفيديو ديال شاد الصورة غير غنلوحهم ليه. مولانا ما عندوش لا. هذا امين هذا خويا الثمن. 900. 900 درهم دايلوت. آه. دوزو لهادو امين، هادو هذا شنو؟ اناناس هاي. اناناس. شادين الصورة. هذا porteur هادو شحال الواحد؟ 800. 800 درهم الواحد. اناناس هاي red صدر احمر باقي باق 2000 2025، عندها شي عام وشهرين عام حسب ما قال لي مولاها كان مسيرة. امين الثمن. 3 ظهر. الثمن ديالها؟ 900. 900 درهم امين. بالنسبة لل calopsitte. هذا البينو خويا مدريسي من شوادي. انتي وادي مدريسه. الفيديو نلوحوا ليه في واتساب ان شاء الله. الثمن ديالها؟ 300. 300 درهم. الله يبارك. عاودنا النمرة خويا امين. 06 06 02 02 70 46 46 36. 36. هاي النمرة ديال خويا امين. الصورة كاينة. اللهم يسر خويا، تحياتي.